في عندكم مثل هيك ناس؟ ندولن ندولن تعليقات، خلينا يشوفوا حالن. لك يا زلمة لو في أقل من دقة 144، شو هاد يا ساعة، ساعة ليحمل الفيديو، ساعة يا زلمة. أقل من 144؟ لا كتير هيك، كتير كتير زودتها. ما ناقص غير يحكوا لك إياها قصة وأنت تقعد تتخيلها.